تسجيلات ابو الديك. صور يا ابو الديك، صور صور يا ابو الديك، خلي كل الدنيا تنور، صور يا ابو الديك. وارفع الطيران واضغط. عليها. شباب شباب وين التسجيلات هون حبايبي؟ يا شباب هاتي روماني، هاي بدي اياك توصلها على اليوتيوب وعلى كل العالم عندي. احنا من هنا قلقيلية الصمود وبلد شهداء هذا الوطن، الى حبايب قلبنا واللي رافعين روسنا وقياداتنا وتوج روسنا، الى جنين الابية وجنين بلد الشهداء وبلد الجهاد كله. احنا في هذا الذكرى اليوم احنا ما ننسى شهيدة هذا الوطن الاخت شيرين ابو عاقلي. فهاي التحية يا شباب على نفس النغمة، بالله عليكم بدنا رتابة ومرتبين. واحنا نقول من هنا من نيمن السبعة ومن قلقيلية ومن آل الشهاب قيادات هذا الوطن الى الشهيدة شيرين رحمة الله عليك. وروح روماني. ايوه شباب على الراي. حبيبي راح الملايين الله يرحمك شيرين، حبيبي وراح الملايين الله يرحمك شيرين. شهداء فلسطين. اسمع شيرين وراحت الصورة والله كانت شطارة، كانت يعلي بيها فلسطين ربنا يحميها.